السلام عليكم، مرحبا بكم عند عالم منى المتنوع DZ. اليوم جبت لكم الغربال، تزيين الغربال لمناسبة الناير. بالمناسبة نقول لكم اسقاس مقاس، كل عام وانتم بخير. هكذا راح ندير لكم تزيين الغربال، هو الاولاني، الجزء الاول هو الغربال، من بعد الجزء الثاني تشوفوا شحال نزيد ندير لكم الغربال. Bon، نحسب le tour، نحسب القطر تاع الغربال ونقطع القماش دائري هاوليك، وثاني كانت قطعة ثانية هايليك مستطيلة. نقيس le tour تاع الغربال ونقيس بالمترة لداخل حتى لبرا. هكذا انا لقيت 26، وبعد درت العرض 26 والطول على حسب الدائرة تاع الغربال. OK، نحتاج ال pistolet، المقص، ونسحقو زيكزاك تاع القبايل. نجيبو ال pistolet نبداو. هذا مشروع مربح جدا، يعني للماكثات في البيت. هكذا نبداو نديرو، نجيبو ال pistolet نديرو من الفوق وين كاين هذاك الحديد grillage. Voilà، نروحو نديرو الكمية معتبرة من اللصقة هاوليك، ونلصقو هذاك القماش الدائري هو الاولاني، نسذم زوارو. Voilà، لصقو bien. دوكا نجيبو هايليك، دوكا نجيبو القطعة الثانية. Voilà، نجيبو القطعة الثانية، درناو علينا هادو الدونتيل كامل. نجيبو القطعة الثانية كيما راكم تشوفو هاوليك، نطويو هكداك 1 سنتيمتر من التحت. Bon، جوزتو قاع، جوزتو هكداك ومازال يسلى، جوزتو بال briquet باش تحرقو قاع يدك هادوك باش ما يسلكمش. دركا راني ها درتلو لصقة، تلصقي كامل tout le tour، يعني الدائرة قاع يدك تطوي 1 سنتيمتر وديري لصقة وتحطي وخدمي بلا عقل هكذا بعقلك. هاوليك، voilà الطريقة سهلة وراني معاكم، يعني تبعوني خطوة بخطوة باش المبتدئات يديروا كيما هذا. هاوليك مشروع مربح جدا، هذا هو وقته، اللي حابة دير مشروع تبدا من درك هكذا وتبيع الحوانت، les mini-prix هادو كبار، les Shoppy One، هكذا تروح الواحة partout هكذا، ولا تحطو في الفيسبوك، في تيك توك، في انستغرام. دوكا كاين مواقع التواصل وتحطهم للبيع، علاش لا لا. ومن بعد نقول لكم شحال نبيع الغربال. Voilà، دوك كي طويتو بعد ما لصقت، كي طويتو دوك واش ندير؟ نروح نطوي هادوك كاع الزوائد، نروح ندخل لداخل كاش 2 centimètres tout le tour ونبدا نلصق. Voilà، à chaque fois نجي نلصق ندخل لداخل 2 سنتيمتر. شوفوا كوما تطوي لداخل هكذا تلصقي، جيبي ال pistolet ولصقي، يعني طريقة سهلة سهلة هكذا، حتى وما كنتيش خياطة تقدري ديريه. اللي حابة دير مشروع كما قلت لكم هذا هو وقته. Voilà، نبدا نديرو دوكا tout le tour اللصقة. Voilà، دركا هنايا نوريكم بعد ما لصقتو نروح نجيب زيكزاك، نروح زيكزاك هذا تاع القبايل، نروح واش ندير؟ نروح ندير le tour هذيك الطويه اللي درتها بال pistolet باش نغطيها، ندير عليه هاد زيكزاك، فهمتوني؟ Voilà، نروحو نديرو tout le tour قاع الدائرة، قاع وين درت اللصقة هذاك القماش الجهة الفوقانية نروح قاع نغطيه بال pistolet. شوفوا بعد ما كملت غطيتو شحال جا شباب، شوفوا الله يبارك. Voilà، لصقت لبرا والداخل. دركا تجيبو دونتيل تاع القبايل زيكزاك، وكل وحده واش هي حابه دير الموديل. انا هاد الموديل عجبني. Voilà، شوفوا الطريقة كيفاش نلصق وكيفاش درتو. تقدري ديريه جهة التحتانيه، انا درتو جهة الفوقانيه، عجبني هكذا. انتي والطريقة اللي حبيتي، انا وريت لكم الطريقة تاعي وانتم الديكور عليكم. Voilà. Voilà القماش انا هذا تاع القبايل، كاين تاع 40، كاين تاع 55,000، كاين 25,000. 25,000 conseille كم ما تشروش parce que بزاف يتفزر. هاكا الغربال هذا شريتو 35، وكاين تاع 25 صغير عليه، والكبير كاين من 45 وطلع. فهمتوا نتوما وكيفاش حبيتو. عطيت لكم le prix. هاد زيكزاك شريتو 5000 المتر، وهذاك تاع الداخل مقبل شريتو 3500. درك هنا الديكور على حساب واش راكو حابين. انا درت لكم هذه الطريقة، اللي حابة دير كيما انايا مرحبا بها، واللي حابة دير ديكور كيما تحب، chacun son goût. Voilà. درت لكم يعني بالطريقة سهلة، ان شاء الله يكون عجبكم. في الاخير تشوفوه الله يبارك تحفة. واللي حابة دير مشروع هذا وقته. Bon انايا كي ندير الغربال هكذا، كي ندير الغربال نبيعو 65 75,000 الواحد، فهمتوني؟ دوك نتوما على حسب واش درتو في القماش، احسبوا شحال من متر درتو، واش درتو زيكزاك، احسبوا شحال من متر درتو، حطوا le prix تاعكم و هكذا. انا درتو 75,000 وكاين تاع 65، ça dépend la dimension، فهمتو؟ الكبير هذاك نديرو 100,000، شوية صغير 85، وهذا نديرو 65 هكذاك، فهمتو؟ كل واحد على حساب الحجم تاعو، وكل واحد واش يرفد من السلعة. نتوما حسبوا السلعة تاعكم شحال وديروا وزيدوا وديروا الضعف، ديروا ال double تاعها وتعرفوا شحال السومه. هنايا هذا الغطا هادي واسمو اليدين تاع بيدون، جبدتو جاتني فكرة قلت على ما نديروش باش تشدو في اليد، يعني فهمتوني؟ حتى العروسة يعني en cas جات عروسه حابة ديرو زعما تزوج، تقدر تصدر به، دير به دير داخل تازرت، دير ال caprice الحلوة الكاوكاو كاع وتمدو للناس. تقدر كي تشد كي تجي تلبس جبه قبايل في التصديره ترفدو في يدها وتسير بيه للناس الحلوة، علاش لا لا؟ فهمتي؟ هاد الغربال deux en un، يعني يفيد للناير ويفيد العروسة كي تصدر به، pourquoi pas. هذا هو المشروع تاع الناير، هذا الجزء الاول، مازال الجزء الثاني راح نشبح لكم السلة ونزيد ندير القلة ونزيد ندير لكم الشمع باذن الله. Même pas ساعة وراكي درتي ديري 5 6 غرابل، يعني سهلين ماشي حاجة واعرة، فهمتوني؟ ما فيهمش التعب، au contraire كون تزيني هكا تحلالك، يعني يعجبك الحال كي ديري حاجة شابه. وفي الاخير اختي العزيزة هاي لك السلة تاعنا، ان شاء الله عجبتكم. Voilà السلة تاعنا المتواضعة شابه. من هذا المنبر نقول لكم اسقاسه مقاس، العقوبة ل100 سنة ان شاء الله، تعيشوها ان شاء الله بالفرحه والزهوه ان شاء الله. ان شاء الله عجبكم المشروع تاع اليوم. دمتم في رعاية الله، مع السلامة وأسقاس مقاس.